السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا دوزتوا العطلة ديالكم بخير وعلى خير نتوما والعائلة ديالكم. اليوم ان شاء الله بعد غياب طويل بغيت نشارك معكم هذا الفلوق انا والعائلة ديالي. درنا هاد الخريجة بغيت نشاركها معكم، بقاو معايا حتى الاخر باش تشوفوني كيفاش دوزت هاد النهار ديالي، كيفاش دوزناه، كيفاش خرجنا، كيفاش الاجواء كيفاش دايره مع هذا المرض وكورونا. مع ذلك كانت الخريجات اللي هما زويونين واستمتعنا بهم الحمد لله. واخا هاد
احنا شفنا بلايصة هنا غادي نستاسيونيو الطونوبيل ديالنا، مع جينا بكري يعني خرجنا بكري من الدار، ما فطرناش في الدار. هنايا غادي نفطرو. يعني بالنسبه لي انا كيعجبني اتاي، طلبت اتاي، وليداتي طلبوا عصير. ومول الدار بغا قهيوه ديالو، طلب القهيوه ديالو. يعني كله طلب شي حاجه، يعني غير فطور خفيف. وشويه العسل، شويه صراحة الجو زوين، غزال ديال بصح ودوزنا نهار غزال. المهم بقاو معنا حتى الاخر. بقاو معنا البنات حتى شوفوا وجدنا الغدا بالطريقة اللي وجدنا بها. محدود هنا لا محلول كلشي واعر. بقاو معنا هنا في اللايف. البنات عجبكم هذا الفيديو؟ بالنسبة لهاد يروح القمر تعصيني ودك عليا سمي هانتوما كما كتلاحظوا هاد الدخله هادي من هنايا، يعني كان البحر عامر طرطق ديال بصح. كما كتلاحظوا هنايا الدخيله هادي كيكون عامر ديال بصح، يعني حنا ما توقعناش عامر بحال هكا. هذا هو البحر، غادي وجدنا النهار زوين علينا، يعني سخنا مزيان في الشمس، تشمسنا مزيان، الرملة كانت سخونة، يعني تمتعوا الوليدات معنا. بلاش كنصور دابا الفيديو باش تفضل. يعني ما نحتاجوش قريب لينا بزاف. وهذا هو الغدا ديالنا، يعني كلشي جبنا حنا في الطونوبيل ديالنا. يعني هذه الكفيته ديالنا، والطريقه ديال الكفته يعني غير مطحونه، وكتاخذ ديك البصله مقطعه رقيقه والربيع،
يعني الزوج ديالي كيتقن هاد الكفتة، كتجي غزالة، هو اللي كيخلصها يعني دائما. وكديري العطرية ديال الكفتة يعني راه معروفة، كديري العطرية، ديري الملحة، وضروري كنساعدو انايا، هو راه خدام يعني هو عنده مع هاد الكفتة بزاف كيتقنها. كديري القزبر مطحون والعطرية ديال الكفتة والكمون والملحة، وهذا الكمون يعني كنخلطوها على يدينا حنا، يعني كل ما عطيتيها البصلة كتر كتجي زوينة ولذيذة. يعني دينا معنا المجمر ديالنا، دينا الشوايات، دينا كلشي، يعني شوينا تما جاتنا زوينة والناس كاملين كلشي كيطيب تم. من الأحسن تدي ماكلتك وطيبها تم أحسن ما تديها طايبة مع الجو والحرارة، تقدر تفسد لك ديك الماكلة ديالك، هاكا ما غادي لا تفسد لك لا والو. حتى لتما حتى بغينا نتغداو عاد شويناها، خلطناها وشويناها على هاد الطريقة هادي. الكفيتة ديالنا خلطناها مزيان، كيستمر على هاد الطريقة هادي كنخلط الكفيتة ديالنا. انا تعمدت انني نوريكم الطريقة ديال الكفتة كيفاش كنخلطوها. كيستمر كيدلكها مزيان باش ديك العطرية كتدخل فيها. وبعد ما خلطناها نحربلوها على شكل قضبان د الكفتة، نحربلوها كاملة ونرتبوها في الشواية. والمجمر راه كيوقد حدانا، يعني كانت اجواء رائعة الصراحة، دوزنا نهار ما شاء الله. وخا رجعنا يعني صورت لكم غير مرة واحدة، وخا رجعنا ما بغيتش نصور حيت صورت ما غير مرة واحدة. بغيت نشارك معاكم هذا الفلوق، يعني طلع رائع من الأحسن. الماكلة ديوها طرية وطيبو تما كيجي الجو غزال. كما كتلاحظوا كنحربلو ديك الكفتة كاملة على هاد الشكل هذا. من الأحسن ديروها رقيقة باش طيب لكم من داخل، ما ديروهاش غليظة بزاف. يعني دينا الماكلة ديالنا، دينا المهم الطابلة ديالنا، الخبز، المناضة، أي حاجة اللي محتاجينو كله ديناه معنا. كما كتلاحظوا بعد ما نحربلوها نرتبوها في الشواية ديالنا. في هاد الأثناء المجمر كيوقد، شي حاجة اللي كتوجد في وقت وجيز وزوينة. من الأحسن بلا ما يدي الإنسان بزاف ديال المأكولات اللي يتقلوا عليه تما، شي حاجة اللي يمكن تشبع وبلا ما تكون بزاف ديال المكونات وبزاف ديال هذا. كاين الناس تما دايرين طويجنات تاني زوينة الصراحة. ها هو كما كتلاحظوا المجمر ديالنا راه واقد شوينة، يعني كلشي طلع غزال بعد ما شويناه. ها هي انا راه ديت معايا 2 شوايات، يعني كنرتبهم بجوجهم كيجيو في المجمر كيجيو غزالين، يعني كتشوي في دقة واحدة. عندي المجمر طويل كيجيو في دقة واحدة كنشوي. هذه هي الكفتة ديالنا بعد ما وجدت، والمناضة ديالنا، الخبيزات. يعني هذا هو الغدا ديالنا شاركته معاكم. يعني تما في داك الجو كيجي رائع، طيبي تما قبالة البحر كيجي زوين بزاف الصراحة، يعني خريجة كاملة مكمولة. وبعد ما تغدينا ولينا رجعنا تبحرنا عاود، وحتى العشية مرة عاد خرجنا. وفي العشية مرة
رجعنا في حالاتنا للدار. نتمنى هذا الفلوق يكون عجبكم واستفدتوا منه. إلا عجبكم هذا الفلوق ديروا لي لايك واشتراك، ومع السلامة في فيديو مقبل إن شاء الله، في فلوق جديد إن شاء الله.